تشوفيني عم بعمل انهيار اعصابي كثير تعبانة، please please. شيري قومي حياتي، قومي، خير شو بكي؟ شرب شرب شوية مي. لحالها؟ ايه شيري قومي حياتي قومي، طب قومي لاخدك عند الحكيم، قومي حبيبتي. لا لا لا، مش قبل ما يجوا الوزراء والنواب. لا. الوزراء والنواب؟ ايه. وليش بدهم يجوا؟ إيه؟ لازم يجوا يشقوا علي ويستنكروا ويطلعوني على ال TV. هلا لانك غبتي عن الوعي بدك الوزراء والنواب يجوا لعندك يشقوا عليكي ويستنكروا ويطلعوكي على ال TV؟ اكيد، ما انا عامله انهيار، شو البنية اللي انهارت بالاشرفيه احسن مني؟